مساء بنات، تعالوا نسوي صمون بطريقة سهلة. منو بينا ما يحب الصمون العراقي؟ يلا خلنا نعجن. 4 أكواب طحين، نجيب كوب ونص مي دافي، نضيف عليه نص مكعب ماجي سريعة الذوبان وملعقة صغيرة من السكر، نتركها تتفاعل 5 دقايق. الطحين ضفت عليه ملح وجبت المي والخمرة، نحطها على الطحين ونبدي نعجن. وعجني حبيبة ايش قد ما تقدرين. وهذا القوام مال العجين. العجين طبعا اني الطحين مالتي متعدد الاستخدامات، وانتو اذا طحينكم غير شكل، اذا خفيف ضيفوا له طحين، واذا قوي ضيفوا له مي. نتركه يتخمر نص ساعة، وبعد ذلك نكوره ونفتح العجينة بهالشكل هذا. انتو شلون تحبون، بس انا احب هذا الشكل مال الصمون. نخليه على قطعة قماش نظيفة ونتركه ربع ساعة يتخمر. وبعدين الصينية عندي حارة، خالتها بالفرن مسبقا على الشواية، واخليه باعلى الفرن واشويها. ما اخذت من عندي 5 دقائق للشوي، وهذا الشكل النهائي. وعلينا وعليكم بألف عافية. وسوي شاورما وفلافل وادعولي.